مع قناة خنفسة تغلب على الأمراض الشتوية من بينها البرد والكحة والسعال ضيق التنفس وتقوية المناعة. خلطات مميزة وسلسلة من الوصفات الطبيعية المجربة 1000% اللي كتقوي المناعة ديالك وكتحمي الصحة ديالك من عدة أمراض. هيا بنا نتعرف على المكونات، المقادير وطريقة التحضير، ونتمنى لكم فرجة ممتعة على بركة الله. دائما ننصحكم باستعمال الثوم، نعم، مضاد حيوي طبيعي وفي نفس الوقت ينفعنا حتى بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل في الدورة الدموية ديالهم. إضافة إلى ذلك سنقوم بأخذ القليل دائما من الزنجبيل أو سكينجبير الأخضر، والذي يعمل على حرق الدهنيات الكوليسترول وكذلك التخلص من مشكل الجوع ومقاومة الأنسولين عند مرضى السكري. هنا سنحتاج إلى البرتقال أو ما يسمى بالليمون. نقوم بأخذ كمية، وهذا الوقت ديالو من الأفضل يكون نافل ويكون بالقشرة ديالو، غني بالفيتامين سي، يعزز الامتصاص ويقوي المناعة، وأكيد يعالج الإمساك والقبض وغيره من المشاكل الصحية. وهنا غادي ناخد قطعة أخرى من الزنجبيل أو سكينجبير. وعلى فكرة بالنسبة للوصفة الأولى اللي وضعنا في القرعة التتمة ديالها غادي تلقاوها في الفيديو اللي قبل من هذا، ديجا كنا تقاسمناها معكم، ولا نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. هنا سنحتاج إلى التفاح، نقوم بالتقطيع ديالو إلى قطع، نضيف إليه باقي المكونات اللي ديجا استعملنا، نضيف ملعقة كبيرة من مكون طبيعي أنا شخصيا أفضل، هو يسمى ملك الأعشاب خاصة في الشتاء، ويعزز الجهاز الهضمي ويساعد على عملية الهضم، إنه الزعتر البلدي ملعقة كبيرة منه. نضيف كذلك العسل الحر الذي يصلح لالتهاب الحلق ولمشاكل الربو والحساسية وضيق التنفس والرشح، وكذلك ينظف الرئتين، وكي تعتبر من بين أحسن المضادات الحيوية الطبيعية اللي ممكن أنكم تستعملوها. وأكيد هنا غادي نضيف مكون آخر لتهدئة الأعصاب والتخلص من القلق والتوتر والعصبية والاسترخاء خلال فصل الشتاء اللي هو الويزة، على شرط تكون جديدة. وناخدو هاد المكونات كاملة ونضيفو لهم ملعقة من فليو، نصبو الماء وناخدوه من المساء الماء.